كلنا بنستصعب نعمل همبرجر بان بقلب البيت. مفكرها صعبة بس هي كتير هينة. من بعد هالفيديو ما رح تعملوا غيرها. خلينا نبلش. 200 جرام من الحليب. أول شي بنحط جواتها 10 جرامات من الخميرة. نخلط. تأكدوا إنه الحليب يكون حرارته بين 27 و 30 درجة. ليش؟ لأنه هي الحرارة المفضلة للخميرة. هلا بنفعل الخميرة على هالحرارة. من بعد ما نكون خلطنا بنحطها على جنب لمدة 8 دقايق. بهالوقت بنحضر بيضتين نكسرها لجوا، كمان بيضة تانية نخلط. من بعد ما يكون البيض خلط مع بعضه مظبوط بنحط على جنب سكر، ملعقتين كبار بنزيد عليهم ملعقة صغيرة من الملح، خلطة صغيرة كمان على جنب. ميكسر بنركب البادل اتاشمنت، بنسكر، بنزيد خليط الحليب والخميرة من بعد ما قطع عليه تقريبا 8 دقايق. بندور على سرعة خفيفة. بنزيد خليط البيض شوي شوي على المزيج. نرجع 350 جرام من الطحين بنزيد على المزيج ملعقة ورا ملعقة. نتأكد انه عم يمزج مظبوط مع الحليب والبيض. بنطفي. وهلا بدنا نحكي شيء كثير مهم بالنسبة لهالعجينة. نحن عم نعمل عجينة البريوش. البريوش مستوى الرطوبة تبعها شوي عالي، مشان هيك رح تشوفوها شوي عم بتلزق بايديكم، بس هيدا مكون كثير اساسي بقلب هالعجينة لحتى تطلع طرية مثل ما نحن بدنا اياها. ولحتى نحط المكون الثاني اللي هو الزبدة والملح والسكر لازم نفحص العجينة، نفحصها بهالطريقة بامتحان الشباك تبع العجينة. شوفوا معي. نفتح العجينة بهيدا الشكل. مثل ما عم تشوفوا العجينة عم تتخزق بس بنفس الوقت شوي متماسكة. هيدا بدل انه تطور شبكة الجلوتين صار بمرحلته المتوسطة. وهلا صار فينا نحط المكونات الثانية ونرجع ندور الميكسر ونخليها تقريبا 10 دقايق لحتى يتطور شوي مرحلة شبكة الجلوتين، لحتى نرجع نعمل فحص مرة ثانية وتشوفوا الفرق بين قبل وبعد. صار وقت هلا نشيل البادل اتاتشمنت، بنغير على الهوك، بنسكر، بندور. « 45 جرام من الزبدة، وبننتبه انه تكون على حرارة الأوضة، تكون شوي طرية لحتى نقدر نحطها بالعجينة قطعة ورا قطعة. بنقسمها لثلاثة، بنحط أول ملعقة لجوا، من بعدها بنحط ملعقة كبيرة من مزيج السكر والملح اللي حضرناه قبل، كمان ثلث الكمية تبع الزبدة الثانية، من بعدها كمان ملعقة كبيرة من خليط السكر والملح، بنرجع آخر ثلث من الزبدة، وبنحط كل الكمية الباقية من الملح والسكر. بننطر هالمكونات لحتى يمتزجوا مظبوط بالعجينة. بنرجع بدنا نعلي سرعة الميكسر وننطرها بحدود 5 ل 7 دقايق. وهلا بعد 7 دقايق بنطفي لحتى نشوف العجينة كيف صارت. بدكم تشوفوها عجينة تكستير تبعها مثل الحرير. وهلا بنرجع بنعمل التيست مرة ثانية لحتى تتأكدوا من تطور شبكة الجلوتين. بنفك، بنحط حدنا، بنسكر، بنشيل الميكسر على جنب، شوية طحين بنرشه على الأرضية، جربوا ما تكتروا كتير. بنشيل العجينة، بننزلها على الطحين. شوفوا على العجينة قديش عم تلزق، وهيدا لأنه نسبة المي فيها كتير عالية. بنخليها مثل ما هي، شوية طحين على ايدينا بس لحتى ما تلزق على ايدينا. بهالشكل بنمسكها بالميل، بنقلبها على تاني ميل، كمان كذا ميلة، نرجع نبرمها
بهذا الشكل، اقرب شيء للشكل دائري. منرش شوية زيت على طرف الوعاء اللي بدنا نحط فيه العجينة، نرجع نحملها بهالشكل. نتأكد انه بناخد كل شيء متلزق على الطاولة، ناخدها نحطها هون، منغطيها بورق النايلون بهالشكل. نرجع بنحطها بمحل دافئ مثل فرن مطفي لمدة 3 ساعات لحتى ترتفع العجينة لتصير تقريبا مرتين أكبر مما هي هلا. من بعد ما مرق 3 ساعات شوفوا شو صار عنا العجينة، قديش نفخت. نشيل النايلون عنا، نرجع ضربة صغيرة للعجين لنفسه لتشوفوا قديش الخميرة اشتغلت شغلها بهالعجينة. شوية طحين على الأرضية كمان، ما تكتروا كتير طحين. نرجع بننزل العجينة مثل ما هي لتحت، بنقسم العجينة ل8 قطع، كل قطعة بحدود 80 ل 85 جرام. شوية طحين على ايدينا بس لحتى ما تلزق علينا العجينة. بناخد واحدة منهم كمان بهالشكل مثل العجينة الكبيرة، نقلبها نبلش نبرم فيها، نرجع بنمسكها بهالطريقة، نحملها بهالشكل، بنحطها على صينية كمان طحين على ايدينا، وحدة تانية كمان على الأرضية بهالشكل، نلفقها لجوا، نقلبها على وجهها برمة صغيرة، نرجع بإيدينا بهالشكل بنشد وجه العجينة قد ما فينا، نحملها ونحطها حتى العجينة الثانية، وتأكدوا تقريبا في مينيموم 3 أصابع بين الوحدة والوحدة. نغطي العجين بصينية مثل اللي تحتها أو بحيلا شيء لحتى نتأكد إنه ما يلزق شيء عليها هي وعم ترتفع مرة ثانية. وهلا بعد ساعتين رجعت نفخت العجينة، وشوفوا شو طلع معنا. بنحضر بيضتين نفقشهم جوات وعاء، نقطة مي صغيرة مع رشة ملح، نخلط، ندهن العجينة بهالشكل، وهيدا اللي راح يعطيها اللون الذهبي المميز لهالعجينة. بهالمرحلة فينا نزيد السمسم على وجه الوريوش بهالشكل، ورح نترك قسم منهم بلا شيء. فرن محمى 200 درجة لمدة 15 ل 18 دقيقة. من بعد 18 دقيقة بس شوفوا شو طلع معنا. ندهن عليهم شوي من الزبدة السائلة، بس شوفوا هاللون الذهبي يلي طالع من عنا من الفرن من البيت.